الحباب في قناة نجاة سرية. كما وعدتكم قبل العيد قلت لكم نوجد لكم السبك، اليوم راح نوجدوه مع بعض. هاوليك حبه شوية شحم، كنت وصيتكم قلت لكم في العيد ان شاء الله احكموا هذاك الشحم اللي يكون يلف الكلوه ولا يلف الدواره وشلوه وخبيوه، شلوه bien واستقطروه. هذا هو تاع الكلوه. Voilà bon، خديت تانيك شوية تاع الدواره اللي يجي الساير داير على الدواره، بصح خديت جزء منه فقط، دوك تشوفوه في les photos. بصح انا je préfère تاع الكلوه parce que تاع الدواره يجيني فيه شوية ريحه، اختيار شخصي البنات. Mais هما يديروا في كلتا الحالتين، يديروا بتاع الكلاو اللي يجي ساير داير على الكلوه، واللي الشحم اللي يجي ساير داير على الدواره هذاك الكبير كيما نقولوا له la crépine. OK très bien. Alors انا في يامات العيد غسلته وقطرته ونشفتو فخليتو يستقطر مليح، درتو في congélateur ودوكا اني décongelé تو، راكم تشوفوه لاباس عليه، هاو نقيقي لاباس عليه. Donc كيفاش نتعاملوا معاه؟ يلا نشوفوا كيفاش. Très bien. Alors tout simplement يا بنات يتقطع طريفات صغار. Voilà، هنا تجيبوا طنجره ولا قديره ولا اللي عندكم et تقطعوه طريفات صغار باش نعاونوه باش يذوب. Alors كاين اللي دوزنوه يديروا له التوابل، حنا نديرو غير الملح وفلفل الكحل وبس. OK، ولا حبيتو ما توسيولو والو ديروا غير الملح، faites-le. OK alors هاد الشحم لواش يندير يا بنات؟ البنات ما تقولوش باللي هدايا شحم وكذا وعق وماشي منيح، هذا صحي مليون بالمئة، نقدروا نعوضوا به. هذا حيكون عبارة عن دهن حيواني parce que جاي من الحيوان direct، نقدروا نعوضوا به هذاك الدهن النباتي الزيت. Surtout les gens اللي راهم يديروا مثلا les régimes يقولوا لهم ما تاكلوش الزيت، plutôt ما ديروش الزيت végétal هذيك النباتية اللي نشريوها عادي هذيك، يتعوض بهذا. OK، وما تقولوليش الكوليسترول s'il vous plaît وكذا ملهيه، même الى يطلع الكوليسترول راح يكون du bon cholestérol parce que apparemment y a eu des études récentes scientifiques récentes اللي يقولوا اللي فندوا هذيك النظرية باللي هاد الشحوم تضر جسم الانسان، بالعكس راهي تنفعوا. و bon مانيش مختصة في الميدان، بصح اللي قريت انه راح الدهون اللي راح تتشكل هي du bon cholestérol، الكوليسترول المفيد للصحة، ما راهوش اللي راح يكون مضر. D'accord، وصحاب الريجيم عوضوا، نحيو الزيت وديروا، مش حنديروا كمان كيلوات، راح نديروا شوية، راح تشوفوا يا هذا يا السمن الطبيعي ايضا الحيواني، ماشي السمن اللي راهو يتباع يا بنات، هذاك النباتي اللي ما عنده لا بنه لا والو، ما في حتى فايده لجسم الانسان، بالعكس au contraire هذوك اللي يديروا الكوليسترول، le mauvais cholestérol، ويديروا. OK، هذه من جهة. Donc حنايا راح نحاولوا نستفادوا وراح نجيب لكم وصفات، وكنت موالفه كي ندير وصفات تقليدية chaque fois نقول لكم ديروا الا قدرتوا ديروا السبك، surtout الوصفات كيما التبيخات، surtout وقت الشتاء البنات، كيما التبيخات بمختلف اشكالها، بطاطا فليو et tout، toujours parce que اكلات ما فيهاش اللحم، donc يواسيو شوية قريصه من هاد السبك، قرصة وتشوفوا البنه تجي formidable كيما يقولوا، رائعة. Alors نحط انا هذا هكذايا، راكم تشوفوني قطعته رقيق maximum. Alors هذيك الشحمه اللي قلت لكم تاع الكلوه هذيك، alors خديت منها جزء تقريبا كامل الاخر، وخليت ثانيك شوية اجزاء هنايا congelé تهم كيما موالفه. فنرابيلكم نقول لكم كي يكونوا وصفات يستدعيو ان نرابيو نسكرفتو الشحم. Donc هاي لك الا تشوفوا هذيك القديمة رميتها ودرت هاد البويطه هذه راهي في congélateur البنات، هاي لك bien sûr منقيه مغسوله بالخل et tout، et voilà هاوليك في ال congélateur. Donc هاوليك حبابي قطعته كامل وما درت ولا اضافه، فقط نزيد شوية ملح، بسم الله، voilà باش ما يتش صامت، ولا حبيتو شوية فلفل كحل، حملش ولا ماشي مشكل البنات عادي ما ديروش، ديروا الملح برك، voilà غير شوية برك باش ما يجيش كحل quand même. Voilà مازال دوزين تاع الماكلة. واش نديرو دوك؟ نحطوه فوق النار à petit feu ونساوه، خليوه bien sûr de temps en temps حركوه تولي حتى يذوب تماما. ممكن يقعدوا شوية هكذا بريكولات هكذا يقعدوا يدوروا، de toute façon دوك نوريكم à fur et à mesure. يلا نحطو فوق النار à feu moyen jusqu'à feu doux. حتى يذوب كامل ونرجعوا من بعد. هاوليك البنات، شوفوا بعد 5 دقائق، ها 5 minutes après، هاوليك هاو بدا يذوب. راكو شفتوا ما درتلو والو والو. Voilà، نخليه هكذا à petit feu، نغطيه ونخليها à petit feu بعقلو حتى يكمل، نرجع لكم من بعد. Voilà mes chers amis، شوفوا juste حوالي نقول لكم كثر، غير قولوا ساعة غير ربع. شوفوني دايرته في الصغير كامل هذاك à petit feu، نوريكم. شوفوا ماهوش يبان، يعني شوف هكذا خليته وتولي وتسمعوا شغل اللي بقبق. هاو داب، بصح يقعدوا هادو، mais c'est pas grave parce que علاه رانا رايحين نصفيوه. كي يلحق مرحلة ديك الغليان c'est bon، enfin je veux dire الغليان اللي يجيب الصوت، نخليكم تسمعوه. OK voilà، دوك خلاص نطفيه ونروح نصفيه. هاوليك حبابي، هنا نبدا نصفي، بسم الله، غير بالعقل ندور لكم parce que quand même سخونة. Voilà، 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 شوفوا قاد غير شويه، c'est bon. انا عصرناه مليح هنا، تجي صافي شباب. دوق ما باقي غير نحطوه في بلارات البنات، بلارات تاع الزجاج، ما ديروش البلاستيك، باش هكذا نقعدوا في الصحي. نحاولوا يعني نحاولوا au maximum نقعدوا في حاجة في صحية. هاوليك mes chers amis، هايليك طبعا تكون بلاره معمقمه، بسم الله، غير بالعقل، ما تخليوهش يبرد parce que من بعد يجمد ياك. Voilà، ونزيد بلاره واحدة اخرى صغيرة. Voilà، voilà mes chers amis، هذه هي الفكرة. خليوه يبرد tranquille ومن بعد خبيوه في frigidaire bien sûr. وهاوليك يا حبابي النتيجة الاخيرة هاوليك. Donc كما كنتو تشوفوا انا مازال ما دخلتوش في الجدار، يعني pour vous dire خليته يبرد برك كما شفتوا. هاوليك هذا هو السبك تاعنا. Voilà، هايليك بلي ورا هاوليك. OK voilà، هذا هو، استعملوه صحي. Bon bien sûr ما يندرش في الحلوة bien sûr، يندر juste في الماكلة. مثلا يكون عندكم ماكله قليله، يكون عندكم شي دجاج برك قليل ولا ديروا une bonne cuillère من هذا وتشوفوا راح يجيكم ذوق اللحم وتجي بنه عظيمة عظيمة في الماكلة. Voilà، alors là les soupes وهذوك ما نقولكمش البنات. المهم au fur et à mesure ان شاء الله، surtout في الشتاء باذن الله يا ربي يكونوا بالحيين، راني لكم des vidéos à chaque fois نفكركم به ونعطيكم هكذا حيل وافكار وتدابير نخدم بها مع بعض السبك الصحي اللي يعوض 1,000,000% هذيك الزيوت المهدرجه. يلا لقاءنا الجاي في فيديو جاي ان شاء الله. سلام الله عليكم.